لما نذكر أفضل الرسامين في التاريخ سنذكر بابلو بيكاسو وليوناردو دافنشي، وفي عالم كرة القدم سنذكر زين الدين زيدان ويوهان كرويف وبيكهام وإينيستا ومودريتش، والقائمة طويلة. واليوم لدينا رسام صغير ولكن فنه كبير وتمريراته من عالم آخر. تحب فقط أن تشغل التلفاز وتشاهد هذه الموهبة الطبيعية. إنه بيدري. ملا مهارة وملا فنيات، ما غير ما نشوف شكون اللاعب ورقم اللاعب نعرف انه بيدري فنياته مش ممكن. بيدري ممتاز، بيدري ممتاز، بيدري انت ممتاز، بيدري ممتاز. شوية فيك الصمت في حضرة الجمال جماله وفي حرم الجمال جماله. استمتعوا بهذا البيدري، استمتعوا بهذا البيدري. رسام جديد من أرض سلفادور دالي، رسام جديد من أرض بيكاسو. السلام عليكم، رمضان كريم. مرحبا بكم في المقطع الثاني من سلسلة قصة النجم. واليوم لدينا النجم الصغير بيدري الذي يعتبر من أفضل اللاعبين خط الوسط في هذا الموسم. اليوم سأروي لكم قصة هذا اللاعب. هيا لنبدأ في هذه القصة الرائعة. في أحد جزيرة من جزر الكناري في جزيرة تيفينتي ولد بيدرو غونزاليس لوبيز في 25 نوفمبر 2002. ولد في عائلة تحب كرة القدم، العائلة كلها تحب نادي برشلونة. والد بيدري كان يحب كرة القدم وكان يريد أن يكون لاعب محترف، ولكن لم يحترف وكان فقط لاعب هاوي، وهذا ما جعله أن يزرع حب كرة القدم في ابنه. وهذا ما كان، وكان بيدري يلعب في شوارع لساعات طويلة جدا، وهنا ما زاد في تطوير مهارات اللاعب، وكان في اللعب تظهر فيه الموهبة الطبيعية. وفي الثامنة من عمره انضم إلى فريق الشباب يوفينتو لاجوانا. وفي سنة 2018 انتقل إلى أكاديمية لاس بالماس، وقبل أن ينتقل إلى أكاديمية لاس بالماس ذهب إلى أكاديمية ريال مدريد ليجري اختبار أداء، ولكن تم رفضه بسبب بنيته الجسمانية الضعيفة. وفي أكاديمية لاس بالماس لم يظل كثيرا في الفريق الرديف حتى صعد للفريق الأول وفي العمر 16 سنة فقط في يوم 15 يوليو 2019، وكان في تلك الوقت لديه 16 سنة فقط ومع عقد احترافي لمدة 4 سنوات. وأول مباراة له كأساسي كانت أمام هويوسوكا في دوري الدرجة الثانية في الدوري الإسباني. مع سوء حظه خسروا في هذه المباراة. وبيدري استمر في التطوير مع لاس بالماس، وأول هدف احترافي له في الدوري الدرجة الثانية كان يوم 19 سبتمبر في نفس الموسم ضد سبورتينغ خيخون، ليصبح أصغر هداف في تاريخ لاس بالماس بعمر 16 سنة و9 أشهر و23 يوم. وفي 2 سبتمبر تم عرض اللاعب على أكاديمية برشلونة لاماسيا، وسرعان ما اقتنعوا باللاعب وتم توقيع معه مقابل 5 مليون يورو في لاعب عمره 16 سنة. وهنا حقق بيدري حلمه وحلم أبيه لانتقال إلى نادي برشلونة، ولعب معهم 34 مباراة وسجل 4 أهداف وصنع 6. أرقام لم تكن تلك الأرقام واو، ولكن في وسط الملعب كان هو النجم الفريق، وكان هو من يحرك هجوم نادي لاس بالماس. وفي موسم 2020-2021 تم ضم بيدري للفريق الأول في نادي برشلونة الذي كان يعاني في ذلك الموسم لأن ليس هناك لاعبين. تم ضمه من قبل المدرب الهولندي رونالد كومان. وشارك بيدري في أول مباراة له، وأول مباراة شارك فيها بيدري مع فريق برشلونة في مباراة التي جمعت بين برشلونة وفيريال وفازوا فيها ب4. وهنا كانت تظهر موهبة بيدري، وكان تم تشبيهه بإنيستا الجديد لفريق برشلونة. كان البديل الأول لكوتينيو، كان دائما ما يهدف في الدقيقة 70 وما فوق. اللعب يتم إدماجه للفريق، وهنا بدأ يصنع ثنائية مع ميسي، وكان شاب ذو 17 سنة فقط يلعب بكل ثقة، يلعب مع ميسي وبوسكيتس والعديد من الأساطير. كان فقط يشاهدهم في التلفاز وهو لا يلعب، لا يشعر بأي توتر، يلعب بكل ثقة. وفي 21 أغسطس 2020 تم استدعاء بيدري للمنتخب لأقل من 21 سنة ولعب معهم، وهنا بدأ استنزاف اللعب. لعب الأولمبياد ولعب اليورو، وتم استنزاف اللعب بشكل كبير. لعب 64 مباراة في موسم واحد
واللاعب لديه فقط 17 سنة، ومع بنيته الجسدية الضعيفة الطبيعي في الموسم القادم أنه سيكون الكثير من الإصابات، إصابة وراء إصابة، إصابة وراء إصابة. بدأت الإصابات بشكل خفيف حتى كلما يعود ينصاب، وكان لا يمكنه اللعب 10 مباريات ورا بعض. وهنا بدأ الشك يدخل قلوب جماهير برشلونة، هل هذا اللاعب كان مجرد فقاعة نفخ الإعلام الإسباني، أم ظلمه المنتخب والنادي لعدم تنظيم وقت اللعب لهذا اللاعب لكي لا يتم استنزافه؟ وكان هنا يتعرض للكثير من الانتقادات بعد الكثير من الإصابات والشك، وهل هذا اللاعب هو أنسو فاتي الجديد الذي كان صعد وهبط بسبب الإصابة؟ وفي الموسم الحالي بداية موسم 2024-2025 اتخذ نادي برشلونة أفضل قرار في آخر 10 سنوات لهذا الفريق بتعيين المدرب الألماني هانزي فليك. والمعروف عن المدربين الألمانيين هي الصرامة والقوة البدنية. وهنا كانت نقطة التحول بيدري، من بيدري كثير الإصابات إلى بيدري الذي نشاهده ومع أدوار مختلفة في الملعب، زائد أنه يلعب بخطة كي لا يتم استنزافه، يلعب بأريحية وليس بالكثير من الضغط، وتقريبا لعب كل مباريات الموسم. إلى حد الآن الأمور تمام، وبدأ على اللعب تحسن بدني، وهنا عاد بيدري إلى مكانته في قلوب جماهير برشلونة. وفي كل مباراة يبدع ويتفنن، ولديه دور كبير في الهجوم وحتى في الدفاع. وهو من أكثر اللاعبين في الليغا الذي دخل في صراعات ثنائية، وحتى من استرجع الكرات من اللاعبين الخصم. وحتى في الهجوم وصلت دقة تمريراته إلى 88%. وفي الثلث الأخير ليست هذه النسبة للاعب مدافع الذي يمرر التمريرات في الخط الخلفي، بل يمرر في الهجوم. وبيدري هذا الموسم يثبت أنه من أفضل لاعبي الوسط في هذا الموسم، وبعمر 22 سنة فقط. وهذه نهاية هذه قصة للاعب بيدري الرائع جدا. أتمنى أن تعجبك القصة، أتمنى أن يكون أدائي يتحسن قليلا في روي القصص، ومع مرور الوقت إن شاء الله سأتحسن. وأتمنى أن تكون اشتركت في القناة، وشكرا إذا كنت تشاهد الفيديو حتى هذه الوقت. شكرا لك، واقترح علي أفكاركم. أي لاعب تريدون أن نروي قصته في المستقبل اكتبوا لي في التعليقات. القناة قناتكم، وإلى اللقاء في مقطع جديد إن شاء الله، ورمضان كريم. لا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. إلى اللقاء في مقطع جديد إن شاء الله.